السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في صباح هذا اليوم حسد كبير جدا من طرف المحللين الجزائريين في استوديو تحليلي بقناة نوميديا الجزائرية. وفي تصريحات لأحد المحللين الجزائريين أكد على أن المغرب لا يستحق التتويج بكأس العالم للشباب، وعلى أن التتويج له علاقة بالحظ كما يقولون. وقال أحد المحللين أن حكم النهائي كان حكما مرتشي، لقد تغاضى عن أخطاء كثيرة للطرف المغربي. وأكد المحللون الجزائريون على أن الأقجع ورئيس الفيفا جورجو فالنتينو على أن الحكم في النهائي كان يلعب لصالح الفيفا والمغرب، وعلى أن المغرب كان مخطط له من البداية تتويج بكأس العالم للشباب للتغاضي عن أخطاء الدولة المغربية في الشعب المغربي. وأكد المحللون الجزائريون على أن الجزائر أقوى في الفئات السنية من المغرب، فقط المغرب لا يتحكم في كواليس الفيفا والكاف. كما أكدوا على أن الأرجنتين لم تكن هي الأرجنتين في الأدوار الماضية، لقد ظهرت الأرجنتين بأداء سيء جدا. وقال أحد المحللين على أن هناك شيء طبخ في الكواليس مع الأرجنتين والحكم والفيفا. كما أكد أحد المحللين على أن التتويج بكأس العالم للشباب ليس إنجازا، فغانا سبقت المغرب ووصلت إلى النهائي 3 مرات، وقطر وصلت للنهائي مرة، إذن إنه فئة عادية جدا. وقال أحد المحللين على أن الجزائر لا تهتم بهذه الإنجازات الضعيفة وتركز حاليا على التتويج بكأس إفريقيا بالمغرب. وقال أحد المحللين على أن المغرب لن يتوج بالكأس في إفريقيا لأن المغرب فقط لديه فئة الصغار فقط. المرجو الاشتراك بالقناة ودعمنا لتقديم المزيد من الأخبار والتحليلات والمعطيات الجديدة. شكرا لكم على الاشتراك. المرجو دعمنا بالتعليق والإعجاب لهذا الفيديو ومشاركته في قنواتكم.